MC انهر، رسول انسانية. اللي اقوله كلام الله ما هو شخص ثاني، بالوالدين احسانا قولا من سور قرآن. يمكن انا اكون صغير ولا اقوله ما هو قدي، الحكاية واللي فيها ب9 شهور تبدي. نطفة الرزق حياة والعطوها لك اثنين، اول واحد الله يبقى عندنا الوالدين، وتبقى العمر وانت عيشة وانت قطعة منهم. والله من بعد الصلاة وصى يجب ان نبرهم. هذه شالتك بطنها وانت تاكل من عظمها، هذه الاه ما صحتها يوم كنت في رحمها، هذه اللي ضحت بعمرها، هذه اللي انكسر ظهرها، هذه اللي ما قالت ابنها قالت قطعة من قلبها. هذا الكد وتعب من الصبح حد الظلمة، هذا الما غفت عيونه قبل انك تاكل لقمة، هذا النسر الما طاح ولجلك انت وقع ريشه، ضحى الدنيا كلها حتى يعيشك احلى عيشه. وعندنا البركة بالشباب على اهله تعلى قوته، اما الصحبة والحبيبة يبقى حتى ناس صوته. لاجل غربة ولاجل بنت بروحه عادي ان ينصل سنه، ولسه لا نزال عند اهلنا قاعد نعصي. ابوك وامك ربوك وانت دمت فخر لهم، تضحك بشقة وناسي يوم البيهم لما تشتم. صعبة الك لما ضحى وانت بليلة تخيب ظنهم، انت بنعمة لا ما تحس الا تفقد واحد منهم. تكسر بقلبهم عادي وانت تفرح من يسكت، وغيرك قاعد يم قبرهم يصرخ عالي اهل قعدوا. تندم من تعصب امرهم تقول عنه مو بضرورة، لانك لسه ما حسيت احساس اليتيم وشعوره. وفروا لك امك كل شي لاجل تعيش بسلام، وانت حتى صعب عندك ان توفر احترام. حملوا بيك من الطفولة وانت مو قادر تحملهم، المحبة احترام مو على الفيس كنت تحبهم. قبل القيامة بتتعاقب والله يعاقب بينا اثنين، اول واحد هو الظالم واللي يعيق الوالدين. خير ربك وبعظمته حرم بينا ان نشرك من بعدها الوالدين، تبري بيهم وبكل عمرك تدعي تصلي تزكي الصوم ما يسامح مهما صار. وقالوا وصى نحسن لهم حتى لو كانوا كفار. وحد اقوال الرسول اللي دافع عنا فوق، قال امك ثم امك ثم امك ثم ابوك. لو قسوا عليك اهلك ولا اخذوا من فرحتك، ابقى حبهم لا تتغير هم ما اعرفوا مصلحتك. لا تنكسف تحمل امك هذا الحملتك السين، حبها ولو احتاجت نظر لها ابدي منك عين. اما الوالد لما يسأل جاوب عليه مهما قال، واذكر لما كنت صغير سألت اكثر من سؤال، بس هم احق بيك والتعب تشوفه بعينهم. اذا لسه قاعد تسمع روح وقوم قبل ايديهم، روح وقوم قبل ايديهم. اتمنى من كل شخص سمع هاي الاغنية يترحم على كل اب وكل ام ماتوا بهاي الدنيا، واتمنى تقرون سورة الفاتحة. واللي اريد اوصل له انك انت مجرد عندك اب وام، فانت بنعمة ما تحسها الا تفقد واحد منهم. واتمنى انك ما تحس هذا الاحساس الا وهم راضين عليك وانت راضي على نفسك. وهاي النعمة دير بالك تتعافى عليها. دمتم سالمين. MC انهر، رسول انسانية.